سامبلومون تقدر تقول ام هنا ام هنا ام هنا ام هنا، يعني نابورت كوا. مي بارفوا يقدر يكون عندك ام كتحرك ولكن عندها ليميت. مثلا نفترض هاد الام كتحرك وسط برميل، دونك كنخدمو في كوردوني سيلندريك. في هاد الحاله لان ام عمرها غادي تفوت الحدود ديال البرميل، يقدر تمشى مع لتحت، يقدر تمشى طالعه هابطه، المهم في نهايه المطاف مليميتيه بواحد ليسباس اللي هو سيلندريك. اي اوسي بور ليسباس سفيريك اللي هي كره. دونك هنا غادي نشوفو عاوتاني لاكسيليراسيون، غادي نشوفو الفيتاس دو بوان ماتيريال باختصار سينيماتيك، غادي نشوفو الحركه بصفه عامه. اذا اول حاجه غادي نبداو ب او ام. او ام اون كونسيدير ام بوان ماتيريال عندها 3 كوردوني اكس ايغريك زد. دونك في هذه الحاله او ام ايكال اكس اي بلس ايغريك جي بلس زد كا. ou bien كنقولوا M ou في هذه الحالة ou M عندها كوردوني X Y Z. واش مفهوم؟ إذا في هذه الحالة نعتبروا باغ إكزومبل بوان M ici. واش مفهوم؟ إذا في هذه الحالة إذا بغيت ندير هكا يكون عندنا لي كوردوني، ناخدو ناخدو واحد الكولور آخر باش يبان لكم هادشي. اذا دائما فاش كنخدموا في ليسباس ضروري شويه ليماجيناسيون. الا ما عندكش ليماجيناسيون حاول تخليها، لانه ما غاديش تقدر تفهم هاد المسائل الا ما كانتش عندك. في هذه الحاله ناخذ انه نعتبر ان عندنا واحد باغ اكزومبل ايسي اي كوم سا. في هذه الحاله غادي نديرو بوان ام في هذه الحاله ثم غادي نمشيو نديرو هكا، نمشي هكا غادي نقولو بحال هكا. اذا في هذه الحاله نقولو ان ام عندها واحد الكوردوني اكس لا كوردوني ايكغيك اي لي كوردوني زد كما كتشوفوا هنا سويفون لي فيكتور ايتير اي جي كا اللي هو ديريكت عكس عقارب الساعه. كما كتشوفوا معايا فان هاد المتجهه زائد هذه المتجهه كتعطيني هذه المتجهه الطريقه ديال الباراليلوغرام، متجهه زائد متجهه كنكملوا متوازي الاضلاع كتعطيني متجهه، ثم هذه المتجهه اللي كاينه في الفوق اللي كاينه في الوسط بيناتهم زائد هذه المتجهه اللي كاينه هنا كتعطيني المتجهه اللي غاديه اللي خارجه اللي هي او ام. دونك في نهايه المطاف او ام اش كيساوي هذا الفيكتور باش نديمونطريوها. او ام غنسميه باغ اكزومبل ايسي غنسميه مثلا اش، وهنا باغ اكزومبل اش بريم. نقدروا نقولوا ان او ام ايكال او اش بليس او اش بريم. وهاد او اش بدوره شنو هو؟ هاد المتجهه زائد هاد المتجهه، يعني او اش كيساوي شنو؟ كيساوي اكس اي زائد ايكغيك كا باردون زائد ايكغيك جي. يعني هاد المتجهه كتساوي هاد المتجهه زائد هاد المتجهه اللي هي مديفينيه باكس اي زائد ايكغيك جي، او اش بريم سويفون زد سويفون كا. دونك غادي نقولوا بليس زد كا، ومن هنا جات ان او ام ايكال اكس اي بليس ايكغيك جي بليس زد كا. دونك هادشي ما بغيناش نطولوا فيه بزاف لانه غير بديهيات باش تحيد دوك التساؤلات اللي كيكونوا في راسك مزيان. اذا لحد الان ها حنا عرفنا او ام اللي هي بهذا الشكل. نشوفوا الان لو فيكتور دو فيتاس اللي هي متجهات السرعه. حنا عارفين ان لو فيكتور غنقولوا بارابور ار، حيت حنا خدامين في واحد الروبير سميناه ار، تلك ار هو لو روبير او اي جي كا مزيان. اذا اي جي كا سميناه ار، هذا روبير. دونك الا بغيت انايا متجهة السرعة، عارف أن متجهة السرعة نمسح هذا باش نكتب مزيان ويبان لكم كلشي. عارف أن متجهة السرعة هي لا ديريفي ديال لو موفمون، يعني في هذه الحالة لا ديريفي ديال او ام باردون. إذا في هذه الحالة دي او ام سيغ دي تي بارابور ار. انتبهوا معايا مزيان، لا ديريفي بالنسبة لو طون، حيت كاين خصني نعرف شنو هو لي فاريابل هنا. الفاريابل هنا هو الزمن، وقت ما تزاد الزمن ولا تبدل الزمن ام ما كتبقاش في بلاصتها. حنا عارفين ان اي فيكس جي فيكس، الروبير كله فيكس، يعني هاد لي كوردوني اي جي كا ما كيمشيوش ولا كيتحركوا مع ام، هما ستابل. اللي كيتحرك هو ام، و ام كيتشونجا مع الزمن. في هاد الحاله كنقولوا لا ديريفي بارابور لو طون.
في هذه الحالة كنكملو كنكتبو دي تي ديال الأولى، دي تي ديال الثانية، دي تي ديال الثالثة. إذا في هذه الحالة دي إكس إي بارابور أ إر بليس دي إكغيك جي بارابور أ إر بليس دي زد كا بارابور أ إر. هنا كاين اللي كيعكز على هاد بارابور أ إر، كينساها في ليكزامان الأستاذ حتى هو كيلقاها فرصة وكيشطب. إذا حاولوا تلتزموا بهاد الأبجديات، واخا هما شوية مملين وتا تقدر تكون عارف لا ريبونس ولكن عقلك كيسبق وما كتسوقش لهاد لي ديتاي، حاول تديروه. إذا لاحظوا معايا عندي الاشتقاق ديال إكس إي، الاشتقاق ديال إكغيك جي، الاشتقاق ديال زد كا، مفهوم؟ إذا حيت في الآخر عندي الاشتقاق ديال هادشي كلشي، حنا قرينا أنه إلا بغيت الاشتقاق ديال كل مثلا إف زائد جي كيساوي الاشتقاق ديال إف بريم زائد الاشتقاق ديال جي بريم، هادي واضح مفهوم. وقرينا في البار أن إف فوا جي بغيت ليها الديريفي ديالها كتعطيني إف بريم جي زائد إف جي بريم، واضح. إذا في الأول أنا درت لا ديريفي ديال هادي كلها، دونك لا ديريفي ديال الأول زائد لا ديريفي ديال ترونش 2 زائد لا ديريفي ديال ترونش 3، مزيان. ثم هنا كنلقى راسي قدام برودوي إكس إي إكغيك جي زد كا. إذا في هاد الحالة شنو غادي ندير؟ غادي نطبق القاعدة ديال إف جي كتساوي إف جي بريم زائد إف بريم جي، بحال هكا جمع تبادلي باش ما نسبق. إذا غادي ندير، لاحظوا غادي ندير دي إكس دي تي إي الأول والثاني كنخليه زائد إكس دي إي على دي تي، صحيح. إذا لا ديريفي ديال الأولى والثانية لا، لا ديريفي ديال الثانية والأولى لا، بليس لا ميم شوز إيسي بارابور أ إر، باردون بارابور أ إر، إذا بارابور أ إر انسي دو سويت. إذا هادي نخدم عاوتاني هنا تي إكغيك على دي تي بارابور أ إر فوا جي بليس باردون بليس بيان سور إكغيك دي جي على دي تي بليس لا ميم شوز عاوتاني كندير دي زد بارابور دي تي سويفون ار بارابور كا بليس كا دي كا على دي تي بارابور ار زد. يعني كل وحده كنطبق فيها هاد البروبريتي هادي اللي كاينه قدامكم. ما ننساوش حنا ان اي جي تي سون فيكس، اي جي كا باردون سون فيكس سون كونستون، دونك لا ديريفي ديال هادي كتساوي صفر حيت الاشتقاق ديال ثابت كيساوي صفر، الاشتقاق ديال 3 اش كيساوي؟ كيساوي زيرو. دونك هذا بويسكي لي كونستون دونك لا ديريفي ديالو زيرو، اذا هادي حيد هذا مشات. كذلك لا ديريفي ديال جي هتمشي، لا ديريفي ديال كا هتمشي. وبويسك اكس و ايكغيك و زد كيتبدلوا لي كوردوني ديالهم سولون لو طون، مثلا في اللحظه غادي تكون ام هنا، في واحد اللحظه غادي تكون ام هنا، دونك اشنو كنلاحظوا ان ام تبدلوا لي كوردوني ديالها، دونك اكس و ايكغيك و زد هما فاريابل. في هذه الحاله يا اما كنخلي الكتابه بهذا الشكل، واما كندير اكس بوان اي دي إكغيك على دي تكتب إكغيك بوان جي بليس كذلك زد بوان كا كوم فو فوايي إيسي. وهذا الشيء غادي نشوفوه مازال إن شاء الله، غادي نشوفوه إن شاء الله في لي زابليكاسيون أو بيان لي زيكزيرسيس اللي كاينين مع لي كوردوني كارتيزيان. مزيان. إذا الآن غادي نشوفو لاكسيليراسيون. لاكسيليراسيون سي باغي غاما، كنديرو غاما هي عاوتاني لا ديريفي ديال فيكتور فيتاس، يعني في هاد الحالة غادي نديرو دي في على دي تي بارابور لو طون بارابور إ باردون. إذا في هاد الحالة غادي نكتبو إيكال بلا ما نطولو صافي دابا راه بان ليكم إيكال إكس سكوند إي بليس إكغيك سكوند جي بليس زد سكوند كا. إذا